السلام عليكم البنات، كي راكو دايرين خواتاتي؟ راكو غاية؟ لاباس عليكم؟ الحمد لله الحمد لله البنات. ولا البنات كيما راكو تشوفوا كاين une cocotte وراني دايرة فيها ال bouillon، مازال ما شفتو والو. انا راني دايرة اليوم دايرة اللوبيا. شوفوا دايرة اللوبيا، déjà راهي طابت اللوبيا، فهمتوا؟ راهي طابت اللوبيا وراني دايرتها. ها شوفوا البنات، شوفوا راني دايرتها، دايرة فيها كل شيء، دايرة فيها حتى الحار، خاطر حنايا على بالكم الشيرات لو كان ما نديروش الحار في اللوبيا ولا في surtout اللوبيا، لو كان ما ديريش فيها الحار ما غاديش تعطيك واحد ال goût شباب. malgré نديرو فيها الحرون، نديرو فيها الكمون، نديرو فيها هاد الصوالح، بصح لازم نديرو الحار. كون ما يكونش الحار في الماكلة ما كان والو. انا تاني كي ندير تاني طواجين هكا ب les pommes de terre نديرهم بلا، des fois ندير ما نديرش كاع اللحم، ندير غير الثوم، نقلي شوية ثوم وندير شوية طوماطيس، جوج حبات تاع طوماطيس نقطعهم تاني وندير فيهم شوية معدنوس وندير قبل الدرسه عادة ونقلي شوية عادة وندير هذيك البطاطا، نقطع هذيك البطاطا ولا تكون عندي ديك la pomme de terre، هذيك la petite pomme de terre هذيك نديرها، نقعد نحرك فيها، فهمتوا؟ نحرك فيها غير بشوية ومن بعد ندير لها غير واحد الكويس تاع الماء. هذه يقولوا لها بطاطا، كيما نقولوا بطاطا تاع كي يقولها même نتوما الجزائريين ومن جهة الشرق كلشي تقولوا لها واحد البطاطا. كاين des fois يديروها كيما بطاطا فليو، فهمتي؟ voilà هاد la recette اللي راني قلت لكم عليها، هذيك البطاطا اللي نقلوها غير في واحد la sauce هكا عاقده. voilà البنات، هذه كيما راكم تشوفوا هذه لوبيا اللي دايرتها. شوفوا لوبيا البيضاء، راني في شحال ما درتهاش، راني في شحال ما درتهاش البنات. ايا اليوم قلت يلاه فاطمة ديريها. هذا la vidéo غادي تشوفوه نهار الجمعة ولا تشوفوه نهار السبت، parce que غادي نبعثها، تشوفوه نهار الجمعة ولا نهار السبت. voilà هذه هي خوتي خواتاتي. voilà وعندي واحد الحية غادي نقولها لكم، عندي واحد الحاجة، استنوا نبلعها، نبلع الطنجره. voilà الشيرات، عندي واحد الامر راني كيما قال لك واحد راني حيره فيه، راني حيره فيه هذاك الامر البنات. voilà ما غاديش نبلعها parce que راني غادي غير نحطها هكا. غادي ندير شوية، ندير قهوة معاكم. البنات والله العظيم، والله العظيم des fois هكا كي نبغي ندير قهوة ولا ماشي زعما كاينه زعما راني ندير في القهوة باش نوري les appareils ولا زعما نوري زعما فاش راني نطيب ولا نزوخ عليكم ولا حاصل. اللي يعرفني انا كي دايرة، فهمتوني؟ اللي يعرفني انا يعرفني كذا. parce que وحده دخلت عندي وخلت لي واحد ال commentaire، وهذاك ال commentaire قالت لي مدام رانا عارفين راكي تشربي في القهوة وراكي ديري. لا اختي، انايا ما عندي ما نخزن. انايا كيما قال لك واحد في كلامه، انايا كي نبغي ندير حاجة نديرها قدام ربي وعبده، ما نحشمش انا اختي، فهمتيني؟ ما نحشمش انايا. كيما قال لك واحد، كي نبغي ندير قهوة ندير قهوة parce que راني à l'aise، quand je suis à l'aise chez moi ندير قهوة ندير. voilà هذه هي، c'est comme ça. كي نكون برا تاني تبان لي في قهوه، و des fois هكا كي نكون مصادف مع الفيديو هيا نبغي ندير قدامكم القهوه. mais ça veut pas dire بلي شكون اللي ما راهاش عندها l'appareil تاع القهوه، شكون اللي ما عندهاش دروك، شكون اللي ما راهاش عندها، كاع الدنيا راه عندها. جاتك خلعه كي شتيني درت، شتو البنات من هضرت معكم، درت معكم واحد ال live ودرت هنا قهوه. اما لا على هاد القهوة قالت لي madame ça y est انا عارفين درتي كيما نقولوا كي تشربي في القهوه. سمعي اختي، غادي نقول لك حاجه، انا شبعانه من بكري. انا ملي كنت في البلاد عندنا هذوك تاع la presse، هذيك قهوة تاع la presse، ومن بكري عندنا حنايا هذيك الماشينه. عاد بكري كانت تاع الطليان، واحد ال machine تاع الطليان راهم عاودوا خرجوا دروك. هذيك انا كانت عندي من بكري اختي، فهمتي؟ ماشي غير من دروك. mais هذا هو، كل واحد كل وقت ووقته. voilà كل وقت ووقته اختي. انا لحقت على هذا الجيل، ها لحقت على هذا الجيل ولحقت على هاد الادوات كيما قال لك هاد الصوالح دروك. ماشي جيتي تقولي لي باللي لا madame ça y est شتناك دير قهوه. non madame، ندير قهوة الوقت اللي نبغي، و des fois كي يكون دايرة live، في وسط ال live نوض ندير القهوه، فهمتي اختي؟ باش زعما كينا نتفاهموا زين، parce que ما تشوفوش la personne على المحتوى، تشوفوها شا دير، تشوفوا المظاهر. تبغوا نتوما الشعب تبغوا المظاهر وتموتوا على المظاهر، فهمتوا؟ اما لا، لازم الانسان يتمشى على حسابكم. دروك غادي الناس غادي تبقى تتمشى على حسابكم، على حساب العقلية تاعكم. فهمتوا الشيرات؟ Voilà شا بغيت نقول لكم. انايا déjà ما نعمرش كاع راسي بيك انتيا اللي قلتي لي القهوة ومنا ومنا، ما عمرش راسي بيك، فهمتي اختي؟ انا جيت اليوم نهضر مع البنات. كما قال لك دروك سمعت واحد القول في اليوتيوب البنات، قال لك باللي زعما كاينه اليوتيوب حرام، اليوتيوب راه حرام. انا هذه ما قديش نستوعبها، ما قديش نديرها في راسي البنات، ما قديش. قال لك زعما اليوتيوب راه حرام، كيف راه حرام؟ ما فهمتش كيف. لو كان جا حرام اليوتيوب، اليوتيوب كان جا حرام، هادو المشايخ وهادو الناس زعما كاينه اللي راكو فاهمين، المشايخ هادو اللي زعما كاينه دايرين هادو زعما كاينه اللي يديروا، كيفاش حرام؟ ما فهمتش انا. حرام زعما حرام كي يدخلوا زعما في الدراهم، في الربا ولا؟ ما فهمتش انا يا البنات، والله العظيم ما فهمت. بغيت نفهم، ماذا بكم تخلوا لي تعاليق خوتي خواتاتي، فهمتوا؟ ماذا بكم تخلوا لي تعاليق وتقولوا لي est-ce que حرام ولا حلال اليوتيوب، parce que ce n'est pas normal. انا ما قديتش نستوعب هاد الهضرة اللي شفتها في اليوتيوب، وهاد مش عارفه، je sais pas، الفيديو شتاه نخلعت. قال لك حرام، وكاع اللي راكو كيما نقولوا راكو زعما كاينه ديروا في الربح هذا حرام. كيف حرام؟ ما فهمتش والله، ما فهمت البنات كيفاش حرام. لو كان جا حرام الناس تقدر تخدم فيه اليوتيوب؟ ما فهمتش انا الشيرات والله العظيم. ماذا بكم تخلوا لي تعليق ولا تخلوا لي وتقولوا لي كل وحده. وماذا بكم ماشي غير صحاب اللي عندهم هكا متتبعات، صحاب القنوات ثاني، صحاب القنوات j'aimerais bien نتوما صحاب القنوات، ها نتوما صحاب القنوات زعما كاينه تعطونا هكا زعما راي، ولا نتوما اللي راكو قدامنا في هذا اليوتيوب. Voilà الشيرات، نقول لكم السلام عليكم خوتي خواتاتي، وحتى الملتقى ان شاء الله باذن الله تعالى وبركاته البنات.